كنا مفكرين كل انواع الخضروات المحشيه انتهت لما جربنا البصل المحشي بالدولمه، بس طلع لا يا حبيبي، في كثير شغلات تانية ممكن تنحشى ونحن مالنا خبر. تخيلوا انه طلع في محشي جزر ومحشي خيار ومحشي لفت. هي الاكلات الفلسطينيه المقدسيه اليوم نحن جايين نجربها بمطعم مطبخ ريحان موجود بالبزنس باي بدبي. تعالوا معنا. نحن سبق وعملنا حلقه هون بنفس المطعم عن المنسف الاردني على اصوله، فبس تخلصوا هذا الفيديو روحوا شوفوه حتلاقوه تحت في الديسكربشن. وحاليا معنا الشيف سحر. كيفك يا شيف؟ شو الاخبار؟ هلا هلا. شو محضرتي لنا اليوم هيك اكلات؟ صحيح في هذا محشي جزر ومحشي اطيب محشي على فكره هو محشي الجزر، محشي اللفت، محشي الخيار. فيكي تخبرينا شو اصعب وحده بالحشي بيناتهم؟ من بين المحاشي هو اصعب شيء طبعا محشي الجزر، لانه تقويره شوي صعب. اليوم محضرين محشي جزر، محشي اللفت، محشي الخيار. الحشوه نفس حشوه اي محاشي عاديه اللي هي رز مع اللحمه، بنحط عليها شوية زيت ذرة، بنحط عليها ملح، فلفل أسود، لحتى ما تكون كثير فيها طعمة. ما بنحط عليها بهارات، بنحب دائما طعمة الأكل نفسه هي اللي تكون بالأكل. يعني لما ناكل الجزر نستطعم بالجزر، نستطعم بالتمر هندي. بنقشر الجزر، بنحفره وبنحشي طبعا بالحشوة اللي حضرناها. الجزر في له مقورة أو حفارة خاصة فيه، أجمد أو أيبس من الحفارة العادية لحتى تستحمل حفر الجزر. طبعا حفر الجزر هو من أصعب انواع المحاشي اللي ممكن تنحفر. ضروري نعرف حجم الجزر قديش طولها لحتى لما ننزل بالحفاره او بالمقور ما نوصل للجهه الثانيه بدون ما نكون حاسين. مجرد بس نحط المقور جنب الجزره تنعرف قديش طولها، وبعدين بنبلش الحفر. رح احكي لكم شغله صغيره. في ناس لحتى يكملوا او لحتى يحفروا الجزر بطريقه اسهل بيرفعوه على الفريزر قبل بيوم وبيطلعوه الصبح، فبتصير معهم الجزرة شوي طرية، بتصير حفرها كتير أسهل. ممكن تعملوا هذا الشيء كمان. حاولوا دايما لما تبلشوا بالجزر نمشي فيها من البداية للآخر لحتى تطلع معنا قطعة واحدة سليمة من الوسط، لأنه إذا انكسرت معنا حيصير صعب حفرها، حيصير عم نحفرها على مراحل، ممكن تنكسر معنا أو تطق بسهولة. لكن إذا أخذناها مرة واحدة اللبة وبعدين نصير نخفف بالجوانب حسب إحنا حاجتنا، بتصير علينا أسهل عملية. اللفت نفس الشيء بيتقشر وبينحشى بنفس الحشوة. الخيار ما بده تقشير طبعا، مجرد بس حفره، وحفره كتير سهل الخيار. بنحاول نخلي قد ما بنقدر اللبة عليه، يعني ما بناخذ من الحشو كتير غير بس الجزء الطري. بعدين بعد ما نحشي الجزر واللفت والخيار بدنا نقليهم طبعا، لازم زيت نظيف. بعد القلي بنشيلهم على جنب. بنكون محضرين التمر هندي. التمر هندي بننقعه بالمي، بينغلى بيتصفى لحتى يكون جاهز. بنظبط حموضته مع الملح، بنحط معاه شوية رب البندورة بس ليكسر الحموضة شوي. بعدين بنحضر التمر هندي بنغليه. أول ما بيغلي بنسقط فيه المحاشي وبنتركها لتستوي، تقريبا بتاخد شي نص ساعة. حاولوا دايما تحطوا الجزر لحال، الخيار لحال، اللفت لحال، لأنه درجة استواء كل نوع بتختلف عن الثاني. أول شي طبعا الخيار بيستوي أسرع، بعدين الجزر، بعدين اللفت بياخد وقت شوي لانه اللفت شوي قاسي بطبيعتها فبتاخد شويه وقت. بدنا نتشكرك كثير يا شيف سحر على الشرح المفصل هذا، وهلا اجى دور الاكل. اهلا وسهلا والف صحه وهنا وعافيه مقدم. نبلش ندوق ونجرب المحشي الجزر، محشي اللفت، محشي الخيار، وانا كثير متحمسه وجنبي محشي الجزر فانا بدي بلش فيه بصراحه. خلينا نبلش بالجزر لانه شكله هو الابرد حاليا، مع انه لسه عم يطلع منه البخار. نار نار. نقول بسم الله. ما طبيعية طعمة التمر هندي مع الجزر المطبوخ تاخذ العقل. انا ما قدرت احكي لحتى خلصت الجزره كلياتها. انت بلشتي بالثانيه شكلك، ما شاء الله حالك. ما توقعت النكهه ابدا، توقعت نكهه الجزر هي اللي تكون واضحه اكثر. هون لا بالعكس، يعني كثير طيبه، يعني نكهه مألوفه وحموضتها رهيبه. حموضه التمر هندي فيها عن جد مو طبيعيه. حتى حاطين لنا هون تمر هندي او المرقه تبعها رهيبه. كل شيء بيتحمض بالتمر هندي سبحان الله، عن جد بيعطي نكهه غير شكل. انا كثير متحمس للخيار فيها. هلا الجزر نحن متعودين يكون مطبوخ، يعني ممكن يمرق باكلات معينه يكون مطبوخ، بس الخيار انه شفناه عم ينقلى وشفناه عم ينطبخ. اساسا انا مستغربه من الطعمه كيف حتكون. هاي اول مره بحياتي باكل خيار مطبوخ.
كمان وحده. بيشبه الكوسه؟ بيشبه طعمة الكوسة، نفس طعم الكوسه تقريبا. أنا ما توقعت أبدا هي الطعمة. يعني انا كنت متخيل نكهه الخيار تكون واضحه، بس نكهه الخيار يعني اذا مغمض عيوني وعم باكل مستحيل اعرف انه خيار. أنا بدي بس ورجيكي أصول المحاشي، بتغمسها هيك بالتمر هندي. طيب وما توقعت هي الطعمة جدا قريبة لطعمة الكوسة. انا عم بصفن باللي فكر يحشي الخيار لاول مره، كيف خطر على باله انا جايب كيلو خيار على البيت خليني احشيه واعمله محاشي. وطبعا هلا ما بدنا ننسى محشي اللفت. هذا حسيته اكثر شيء بيعذب الحشي، انه لازم تتفضى من جوا. محشي اللفت لاول مره. لا هون اذا مغمض عيوني رح اعرف انه لفت. نكهه اللفت قويه، هو اللفت اساسا نكهته ظاهره اكثر من الخيار والجزر، فواضحه النكهه هون. انا كثير حبيت محشي اللفت، بس انا غاصه هون بمحشي الجزر، رائع كان خصوصا مع طعمه التمر هندي. انت حبيتي الجزر اكثر؟ ايه والله. انا حبيت هون فكره الخيار نفسها يعني، والنكهه عن جد طيبه. حتى لاحظت اثناء الحفر هو اسهل شيء بالحفر، تقريبا كانت اللفت اصعب وحده والجزر كان كثير صعب لانه جزر قاسي، اسهل وحده كانت الخيار. انا بس بدي افهم مين خاطر عباله يحشي كل هدول؟ يعني المعروف انه الواحد يحشي كوسه، باذنجان، بطاطا، بصل، بندوره. حتى البندوره كانت شوي غريبه، فليفله، ما ضل شيء منحشى تقريبا. بس خيار وجزر هي جديده. بس انت بتعرفي وين السر كله؟ السر بالتمر هندي. التمر هندي هو اللي قالب المعادله كلياتها. انا حجرب غمس مثلك. غمس وشوف. اللي اختراعاتي مو صحيحه، وخبروني انتم بالكومنتات ما بتعملوا هيك بالبيت؟ طبعا هي الاكله فلسطينيه قديمه مو جديده، يعني مو اختراع جديد، ومشهوره كثير بالقدس. بس لما كنت عم خطط لاعمل هي الحلقه في احد الاشخاص قال لي انه الجزر المحشي اكله كثير مشهوره بحمص بسوريا. حتى انا من الشام من سوريا ومالي سمعان فيها ابدا، فما بعرف هل هي عن جد مشهوره بحمص ولا لا. انا مصر انه الخيار اطيب شيء، وبحسها ممكن تكون اطيب اذا كانت بارده. انا من الناس اللي بحب اكل المحاشي بارده اذا كانت بالمطبخ، مثلا بعد ما يخلصوا اهلي اكل بالبيت فبفوت على المطبخ كل شوي واحده ورا الثانيه، فبحس الخيار اذا انترك بارد حيكون كثير طيب. والشيف سحر ما شاء الله يعني هي ثاني تجربه لنا بنفس المطعم، وعن جد نكهه الاكل بهذا المكان نفس نكهه اكل البيت، يعني في روح، في نفس بالاكل. عم نكتشف اكلات كثير جديده علينا وطيبه، وندمانين انه من قبل ما كنا بنعرفها. تماما، هو احلى شيء عم بيصير معنا اساسا بهي القناه انه دائما عم نكتشف اكل وثقافات جديده ما كنا سمعانين فيها من قبل. يعني مع انه ممكن تكون هي الاكلات مشهوره ببلدانها بس مو واصله لنا، ويمكن في كثير منكم ما بيعرف انه الخيار ممكن ينحشى او الجزر ممكن ينحشى. لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى سناب شات. بنشوفكم بالحلقه الجايه. صار عنا سناب شات. سلام.